وبيناتكم بيضاوه. هو شو هو اللي تفاهمتو هذوك الحيتيات راه ماشي مشكل، ساكن يتفاهم. اي صراحة التفاهم هو كل شيء، وصراحة ما نكذبش عليك، انا هاد السيدة هادي راه ماشي زعما ناوي نتفلى عليها ولا شي حاجة، طالع بسيط، وترى كتعرف الناس ورزازات كي دايرين الله عمرها دار. باش نجيك من الاخر الفقيه، ورزازات التراب ديال الرجال. الله يكبر بك الفقيه، صح مبروك هاجي. انا صراحة باش ما نكذبش عليك، ما يمكنش انا نستقر في فرنسا، فهمتي؟ حتى ما عنديش ورقة. انا ما نكذبش عليك، ما يمكنش ليا نستقر في المغرب. كون كنت باغي نستقر في المغرب ما غاديش كيما نقولوا نجي هنايا. على راسي وعينيا، ولكن كما قال لك الفقيه، اسمع الفقيه شنو قال لك، قال لك داكشي تيجي من بعد التفاهم كلشي. c'est vrai، داكشي كيجي من بعد. دابا انت واش عجباتك السيدة؟ انا والله شوف عجباتني الفقيه، انا عجباتني صراحة، كتبان السيدة الله عمرها. صافي الفقيه، شوف جمع بيناتنا، الله يجمعك. وخاصني نسولها دابا حتى هي. هي سولها الفقيه، مرحبا. واش عجبك السيد ولا ما عجبكش؟ السيد معقول، يبان ولد الناس وزوين تبارك الله، ولكن هذيك القضية نتاع قال لي انه ما يقدرش يستقر هنا هي اللي ما عجبتنيش. الوراق خصك تفهمي، الورقة ما يمكنش. واش يمكن لي واخا نجي مثلا عطاوني في هاد السياحة هادي شهر، غنجي ندوز معاك شهر، خصني نمشي عاوتاني، وفهميني شنو غنوصل لك. يعني ماشي اقامه الى الابد ولا فهمتي، ولا فيزا فيها 5 سنين، فهمتيني؟ si فهمتك. وإلا جيت انا نقول لك فهمتي نجي معاك وتصاوبي لي الوراق وكل شيء، غتسمى انا طمع فيك ولا شي حاجة، انت غتنكري في راسك، فهمتيني؟ اللهم نقول لك اللي كاين. si فهمتك. اما الا جات البادرة من عندك الله يعطيك الخير، نسكنوا في فرنسا. علاش ما عندهاش الوراق؟ هي دابا مازال ما عندهاش الوراق، يلاه دافع. انا مازال ما عنديش مريقله كلش باقي لي عاد شي ديال الوراق كلشي، ما عنديش مشكل، نوقف معاك، انا معاك، ما كاينش غرامة المشكل. شوفي انت من بعد واش تقدري تكوني معايا، صافي. انا علاش انسان انه كما نقولوا صبر معايا وكان معايا، ما عنديش مشكل انني نكمل معاه. انسان اللي كيصبر معاك في الاول راه هو اللي كيصبر معاك في التالي. بصح وراه الصبر هو كلشي، ما كاين الصبر ما كاين والو. الله يحفظك. اصلا ولاو les relations كيتبناو على الصبر، كما والدينا كانوا كيصبروا. شوفي اختي باش نجيك انا من الاخر، انا هاد ال relation وهاد الشيء كاع ما كنامن به نهائيا. كاينه شي حاجة نيشان مرحبا، اما شروط ال relation كوني هاني من جهتي. دابا انت ما باغيش داك تطول في داك التعارف وداك، باغيتي المعقول نيشان والخروج وداك الشيء ما عندي ما ندير به، فهمتي؟ بغيت راه توريني دارهم. فينا هي تلقى وهي بعدا تلقاو دارهم. la connexion الفقيه، connexion مشات ليها. واش كدير الفقيه؟ قول لي انت دابا حاليا في الدار البيضاء ياك؟ انا في كازا الفقيه. والمهم انا درت لك متابعه، لا بغيت ما نساولك. مرحبا الفقيه، ماشي مشكل، والله الا معقول على راسي وعينيا. شوف à part هادشي هذا، وشكرا بزاف طلعتيني، بارك الله فيك الفقيه. مرحبا اخويا، على الراس والعين اخويا. الله يرحم الوالدين الفقيه، شكرا بزاف. على الراس والعين اخويا، الله يسهل عليك انت. امين الفقيه، شكرا. الله يحفظك، تحياتي. السلام عليكم. اللي بغى يدير النداء ديالو ديال الزواج يكتب لي انا بغيت نتزوج، انا بغيت نتزوج، انا بغيت نتزوج، يكتبها ليا. طلع السيدة هادي.